هيدا الفلتر بخلينا شاورما. بخلينا نقيم الأكل اللبناني. حنقيم مع بعض من أكتر شي بحبه لأقل شي. شاورما أكيد رقم واحد، بعشقها الشاورما الدجاج. شاورما لحمة ما بحبها. تابلي. تبولة يلا كتير بحبها، بس أي رقم بدي أحطها؟ ممكن أحطها 5. كفتة. كمان الكفتة كتير بحبها بجميع أنواعها، بحب. يلا رقم 4. كبي أراس. كبة قراص، الماما قد ما بتعملنا إياها مجننتنا، فححط رقم 6. لبنة. لا مش من محبين اللبنة كتير، فححط رقم 9. كبي نية. اوه كبة نية مع التبولة بتجنن، نحط رقم 3. سودا نية. إيه لا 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 لا، سودا نية أبدا ولا يمكن حتى بتمي، لا بالطول ولا بالعرض ولا بجميع أنواعها. 10. ورق عنب. اوه ورق عنب، إن كان بزيت أو إن كان بلحمة، الورق عنب كتير طيب. رقم 2. متبل. متبل بحبه بس مش مفضل عندي، فيني أحطه رقم 8. فتوش. فتوش كتير طيب، يلا رقم 7. وانتو شو بتحبوا أكلات؟